إن الذي ليس في جوفه شيء من القرآن كالبيت الخرب. يا رجل، البيت الخرب بيت مدمر. النبي صلى الله عليه وآله وسلم حذر تحذير عجيب بمشهد عظيم يبين النبي صلى الله عليه وآله وسلم بشيء محسوس يراه الناس في كيفية أن الإنسان إذا ابتعد عن كتاب الله عز وجل ماذا يحدث لهذه الروح وماذا يحدث لهذه المضغة الموجودة في جسده. يقول إن الذي ليس في جوفه شيء من القرآن كالبيت الخرب. يا رجل، البيت الخرب بيت مدمر لا تستطيع أن تسكنه. كذلك القلب والصدر الذي لا يحوي شيء من القرآن خرب خرب يا أخي، ما أستطيع حتى أن أجالسه. أما فرق أن يكون القرآن ربيع قلبك، ربيع أخضر وماء وصوت العصافير والرائحة الزكية في هذا القلب. أن تجعل القرآن ربيع قلبي ونور صدري وذهاب همي وجلاء حزني. كان من دعائه صلى الله عليه وآله وسلم المأثور العظيم: أسأل الله جل جلاله أن يجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا وذهاب همومنا وجلاء أحزاننا. كل هذه الأشياء العظيمة وتترك حفظ القرآن ومراجعة القرآن وورد القرآن. سمي الورد وردا لأنه يرد إلى القلب والروح، فهو كالماء. ولما ورد ماء مدين، هو ماء القلب والحياة والروح. يا رجل، كيف تعيش من غير القرآن؟ أقسم بالله أنا أتعجب كيف يستطيع المسلم أن يعيش حياته من غير أن يتغنى بكتاب ربه ويأنس به ويقيم به الليل ويصلي به ويفرح به. قل بذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. فعلا هذا الفرح والله بكتاب الله عز وجل. شوف، تعال تفضل. أنا أول ما أفتح السيارة تربط حزام الأمان أنا أضع هاتفي هنا على الستاند، بعدين أحط على ترتيل. من ضمن الاختيارات الأولى عندي ترتيل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما. بهذه الصورة وأنا أسوق السيارة، المصحف أمامي وترتيل يخفي الآيات وأقرأ وردي. كيف النبي صلى الله عليه وآله وسلم ذكر في الحديث، وإن كان هذا الحديث تكلم به بعض العلماء، لكن يعني يذهب بعض العلماء إلى تصحيحه. حديث في الترمذي يقول صلوات ربي وسلامه عليه، يقول الله عز وجل، حديث قدسي: من أشغله ذكري عن مسألتي أعطيته أفضل مما أعطي السائلين. يعني من انشغل في القرآن عن كثرة الدعاء أعطاه الله عز وجل كرامة لشغله بالقرآن أفضل من الداعين، من الذين شغلوا بالدعاء عن القرآن، من كرامة القرآن. وإن فضل القرآن كفضل الله على خلقه، لأنه كلامه جل جلاله، صفة من صفاته، كلامه جل جلاله، لا يوجد شيء أعظم من القرآن. اسمع هذه الآية بقلبك قبل سمعك. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا. أرجوك ركز معي. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا. الله جل جلاله يعطي كتابه خلص أولياءه المحسنين الأتقياء الأولياء. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. أسأل الله جل جلاله أن يجعلنا من عباده الذين اصطفاهم السابقين بالخيرات. يقول النبي صلى الله عليه وآله وسلم: الماهر بالقرآن مع السفرة الكرام البررة. فوق يحلق مع الملائكة. يذهب بعض العلماء على أن الحامل لكتاب الله عز وجل العامل به أفضل من الملائكة،
لأن الله عز وجل خلق الإنسان بشهوة وعقل، وخلق الملك بعقل دون شهوة، وخلق الدواب بشهوة دون عقل، فمن فاق عقله شهوته أصبح أعلى من الملائكة. نسأل الله عز وجل أن نكون من أولئك الذين اصطفاهم الله عز وجل، ومن غلبت شهوته عقله أصبح أدنى من الدواب. نعوذ بالله عز وجل من الخذلان. النبي صلى الله عليه وآله وسلم ثبت عنه في الحديث يقال لقارئ القرآن اقرأ وارتق، في رواية ورقة. ورقة هذه العبارة موجودة إلى الآن في بعض المجتمعات الخليجية، يقول لك ارقى. ارقى يعني اصعد، اقرأ واصعد لصاحب القرآن، فإن منزلتك عند وين؟ عند آخر آية تقرأها. تخيل الحافظ يأتي يوم القيامة يقرأ ببسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم، يفاخر بهذا الكتاب العظيم، يتغنى به كما كان يتغنى في الدنيا، ثم يختتم بالناس من الجنة والناس، يفتتح بفاتحته ويختتم بخاتمته، يصل إلى أعالي الجنة. نسأل الله جل جلاله أن نكون من أولئك. عظيم عظيم صاحب القرآن. يذهب بعض العلماء على أنهم أولياء الله الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، حملة كتابه العزيز. لو صرفت حياتك كلها، والله الذي لا إله إلا هو، أقسم بالله، لو صرفت حياتك كلها وما تملك من أوقات وقوة وصحة وعافية في سبيل هذا الكتاب، أنت الرابح، ولم يكن ذلك إلا قليلا في حق القرآن. أسأل الله جل جلاله أن يشغلنا بالقرآن ولا يشغلنا عن القرآن.